السلام عليكم يا جماعة. اليوم راح نسوي تحدي غريب شوي، okay؟ راح نجلس بالحوش مدة يوم كامل. طبعا يا جماعة كل واحد يجيب اغراضه اللي يحتاجها، تمام؟ انت وش تبي تجيب اغراضك؟ بسرعة. ما انت وش على فمك هذا؟ وش هذا؟ طبعا يا جماعة ما عليكم من يويو، نبي نروح نشوف مين؟ لولو وانس. شوفي وش تبي تجيبين اغراض انت بسرعة. انا بدي لا يعني كل واحد يجهز اغراضه. يلا اسمعوا، معكم 5 دقائق كل واحد يجهز اغراضه، okay؟ 1 2 3 go. ما شاء الله تاخذ العابها وتاخذ بطانيتها جميع، كفو والله. هذه تحتاجينها؟ okay يلا let's go. امشي ولا تخافين تطيحين. شوفوا يا جماعة خايفة تطيح، شوي شوي يمشي شوي شوي. والحين جاء دور العيال يا جماعة، يروحون يجيبون وشو البطانيات حقاتهم. شوفوا يا جماعة هذا سحب الفراش حقه على طول ومشى. يو امشي شوي شوي لا تطيح، شوي شوي يا ولد. شوفوا وين راح الولد، ولد شوي شوي. انا اللي بغيت اطيح والله يا جماعة. طبعا صح يا جماعة، توتو نايمة وحاطه على شعرها حنة، فلولو راح تشارك. بسم الله الرحمن الرحيم. توتو تلعبين معنا ولا لا؟ ها؟ توتو ما زال ما في اشارة للحين، لكن شو اسمه لولو راح تلعب لحالها، واذا قامت توتو راح نخليها نعطيها فرصة تجيب اغراضها. طبعا يا جماعة هذه الاموره راح تشارك معنا التحدي. يلا جاهزة؟ يلا مشينا بسم الله. طبعا يا جماعة كل واحد جاب اغراضه اللي هو يحتاجها للنوم، فباقي اشياء يعني مثلا ماء، نبي عصير، نبي شيء، طبعا من ماما. okay؟ شوف انا احتاج لولو. تحتاج لولو، هنا لولو الصغيرة ولولو الكبيرة، وهنا يويو الصغير ويويو قصدي انس. تبي مويه؟ تدري راح تجيب مويه عشان وشو؟ لا ما لا لا ما يخسر، نبدا التحدي بعد ما يجيب المويه يويو. okay؟ يلا. طيب انا بطانيتي وينها صح؟ راح اجيبها. بطانية حقتي وينها؟ سحبتوا علي؟ راح اجيب بطانية. والله يا جماعة سحبوا علي، راح الحين اروح اجيب البطانية. سحبها، انا اوريكم تبي تفوزون ها؟ نشوف بعد شوي. شوفوا يا جماعة جبت مويه معي ومخدة وبطانية. طبعا يا جماعة بسوي فيهم مقلب، انا قلت لهم كل واحد يروح يجيب ماء، بس المرة هذه بقول لا ممنوع الماء. okay؟ خلونا نشوف. خلصتم؟ جبتوا المويه؟ انا خلاص الحين اللي يدخل. لا انا ما جاب. ما جاب خلاص مسؤوليتكم انتم. اي خلاص بس المويه حقي انا. يعني وشو؟ عشان بدأ التحدي. لا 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 ما علي الحالي، لا يا حبيبي. تدرون ليش توتو هي ما دخلت معنا اليوم؟ علشان اي وريتهم الحنة، وريتهم الحنة. طبعا هنا مكيف، احنا حاطين مكيف صحراوي شفتم، بس مشكلة ناسينا محول بسبة يويو. طبعا انا هذه اختي وانا هي هنا بنات، هنا فريق البنات، هنا فريق العيال، هنا فريق بابا الحالة، فريق بابا الحالة. شوفوا اللي يروح داخل يخسر. لا مويه حقي انا، تعال تعال جيب المويه حقي. لا خلاص خلاص امزح عليكم، روح جيب مويه بسرعة. صح روح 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 عشان ما تخسر، يلا روح اعطيك دقيقة. لا لا روح روح جيب لك مويه، يلا يلا اعطيك فرصة. طبعا يا جماعة انا اللي راح انتبه للبيبي الصغيرة. لا يا حبيبي لولو فريق بابا تقول جدي. هلا والله لا لا اكيد جابت 2 من فريق البنات. الحين خلاص ما حد جاب لكم انتم. شوفوا التحدي راح يبدا بعد 5 دقائق، كل واحد يجهز اغراضه. خلاص جبت مويه لخويك؟ هلا جاب له مويه. واحد حقاتك. والله انت نذل. انت ليش ما تروح تجيب لنفسك مويه؟ جيب لي واحدة ثانية. ها شوف انا قاعد اشرب ماء مبسوط، اشرب مويه يا جماعة وهذا مسكين. خلاص يويو اعطيك مويه حقي. لا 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 خذ خذ خذ. كفو. انا يلا خلاص جاهزين التحدي نبدا. يلا انا لبس يا جماعة زين. هذا وش بحجز مكان هنا؟ على كيفك انت يا اخوي، على كيفك انت هنا. انت انا مكاني هنا ترى. ها ها انا وياك هنا. انا اسمع اسمع يا اخوي اقسم بالله انك جرثومة. خلاص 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 خلاص. هو انسدح، يلا انسدح. وين توصل انت؟ انسدح تراك شبر. يلا انسدح انسدح. شوفوا مكان البنات هنا، وهذا نام الحين. ايه ولد ولد، ايه ما تنام الحين ولد، لا تنام الحين. دقيقة الحين كيف نسوي العشاء والفطور؟ العشاء والفطور والاكل على ماما، ماما تجهزها لنا. ايه ومثل ما انتم شايفين يكون العشاء جاهز هنا. طبعا مثلا احد احتاج لدورات المياه او الحمامات يروح. اي الحمام يروح هناك، شو اسمه الخارجي. طبعا ها جاء الاكل، جاء الاكل، جاء الاكل. دقيقة، اي والله جاء الاكل يا جماعة. دقيقة خلينا نشوف. شوفوا يا جماعة، ماما جابت لنا اول شيء فواكه. okay yummy. انا ما بعلمها. خلاص ما هي مشكلة، هاي تجلس عندي. خلاص تصير صديقتي؟ لا هلا صديقتي، هلا صديقتي. طبعا لولو اخذت مرجيحة، من ياخذ مرجيحة ثانية؟ حلو خلاص هو يقعد، انا اخذ المرجيحة الثالثة، انا اخذ هذه. شوف شوف من جت، شوف من جت. هلا والله تبي تلعب. هلا ايوه. خلاص خلصت المراجيح. تبي تلعب؟ تبي تلعبينها معك؟ والله كفو يا لولو، والله كفو. يلا والله اليوم طويل يا جماعة. هلا والله، شوفوا تعالي تعالي اعطينا بطاطس، تعالي يا توتو خلينا ناكل معك، كل واحد وحده. baby يعني بس اعطي baby، خذي baby، كذا كذا كذا، اي كذا baby، ايوه كذا baby، امسكي baby. طبعا يا جماعة توتو رضت ووافقت انهم ياكلون عشان ما تاكلون. خلاص الحين انا طالب لكم من شو اسمه البقالة بطاطس. بسالكم سؤال، وش تبون من المطعم؟ نبي نطلب وجبات كذا حلوة. انا ابغى عشان توصل على المغرب. انا ابغى، ايش تبغين؟ بسرعة. انا ابغى البيتزا هذيك الكبيرة. انا ابغى بيتزا بعد، وانت انس؟ بيتزا حارة. بيتزا حارة. وانا بيتزا حار. بيتزا. okay يلا let's go. يلا يا جماعة نبي نسوي فعاليات. اول فعالية راح نحط هذه النتفه الصغيرة في الدراجة حقتها. الحين نسوي تحدي بالسياكل الصغيرة، تبي تشارك ولا لا؟ شارك. لا هذا ما راح يشارك، هذا انا عارفه راح ينسحب. شاكر. وش شاكر؟ شارك. طيب التحدي الاول بين توتو وانس. تعالي يلا يا توتو، تعالي. لا تعالي تحدي. لا انا ولولو، انا اتحدى هذا ما راح، هذا بطيء. ايه انا سريع. يلا اللي يفوز له نقطة. لا وقف وقف، لا وقف وقف وقف. يلا تعال ابدا، تعال ابدا. طلقة توتو الغشاش الاول بالمركز الاول. الحق انس، المس الباب. والله انس اسرع منها عشان كذا هي زعلانة. يلا ارجع ارجع توتو، ارجع توتو، بخليها تخسر. يلا بخليه يفوز انس، اقصد. بسرعة. طيب ليش هات غشاشة؟ بسم الله. ها؟ اللي وصلت الأولى؟ أنا وصلت الأولى. تعادل، خليها تعادل، تعادل. 2 1 go. هذا سباق يا حبيبتي، اقعدي. الأول معنا. لا بس يا جماعة، بس ما في عادة. يلا عادي عادي سريع، عادي سريع. 1 2 3. تعال شوف يا جماعة، في تحدي بين لولو وأنس. راح أغش على أنس يا جماعة مثل ما غش علي قبل يوم كان يمسكني. بس وقف. اسمعوا، لازم تلمسون الباب وتجون. okay؟ 1 2 3 go. يلا go يا أنس، go. خلاص خسر أنس، go بسرعة امشي. لا لا كذا تلف. لا ارجع، غلط غلط. ارجع يلا أنس، ارجع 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 بس. يلا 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 يلا. إذا خلاص فازت الأولى، أنت خسرت. لا. خلاص يلا نعيدها من جديد بدون ماسك. يلا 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 يلا، طلقي طلقي طلقي. والله فيها البيبي تدخل الحين بالعرض. والله يا جماعة خفت إن أنس يبكي. يلا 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 أنس، هنا السباق الصحيح. أيوه أيوه. والله تحمس. برافو. لا فاز انس. شوفوا ما شاء الله يا جماعة لعبه لولو، ما شاء الله والله استفادت من هاللعبة. شوفوا شلون ركبتها. كذا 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 صح. هذه غيرانه يا جماعة. لا مو. bye bye. جاء تقريبا الاكل، عشان كذا ناكل ان شاء الله. طبعا برا البيت عادي الواحد يطلع شوي. شوفوا اوه جاء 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 جاء. شوفوا يا جماعة جاء يويو. هو هذه المكرونه. ما المكرونه، هذا بطاطس. قول بسم الله يا جماعة عشان نبدا ناكل. اول ما ناكل وش نقول؟ بسم الله. صح عليك. بسم الله. لا حار حقي انا. شوفوا يا جماعة نبدا بسم الله. الشطه نجربها. نبدا بسم الله. لا شطه. توتو شطه. لا لا شطه حقي. لا. شوفوا ما شاء الله يا جماعة، طبعا اكلنا وخلصنا. ها انا خلصت ذي. ايه خلصت هذه. ايه الحين شوف هاي. شوفوا يا جماعة، شوفوا الجو، شوفون الهلال مو واضح الهلال صح؟ شوفوا بس والله يا جماعة ما توقعت انهم يصبرون. خلاص من يبي ينسحب الاول؟ يلا 1 2 3. مين ينسحب؟ لا ما حد يبي ينسحب. ها من ينسحب؟ توتو اعلنت انسحابها. لا امزح. تمزحين okay. شوفوا يا جماعة انا والله ما اقدر اصبر، لازم اروح اسوي الاغراض في الكمبيوتر ولازم اعلن انسحابي. بابا انسحبت. انت انسحبتي؟ انسحبت لولو الاولى. انسحبتي توتو؟ انا انسحبتي ولا لا؟ انت ما كنت الاول. انا انسحب الاول. توتو يعني فايزه. انسحبت يويو؟ انا انسحبت. انا انسحبت. انت انسحبتي؟ وانا لا. وانت لا. انسحبت؟ لا. فازوا العيال، مبروك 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 مبروك، فازوا العيال. انا وياكم انسحبنا. الى هنا وصلنا نهاية المقطع يا جماعة. اعطونا like واشتراك في التنبيه وضيفونا على السناب. مع السلامة يا جماعة.